هذه مواد تجميل، كريمات ودهونات، صنع يعني من مواد طبيعية 100%. الأعمار، يعني جميع الأعمار، الأطفال، الكبار. صناعتكم. طيب، بها خبير؟ خبير خبير، يعني انتم تعتمدون بصناعتها على شخص خبير بكريمات التجميل ومستلزمات التجميل. يعني هي هاي مقشرات، مرطبات، يعني هيك مواد. مقشرات ومرطبات وعطور. اعتقد هذه عطور ولا فيتامينات؟ عطور. طيب، شكرا جزيلا. اتصلي بي. هذا شوفي، هسه ارجع لك بعد الفيديو. هذا الشموع، شمع ايضا كله تصنيع يدوي. مرحبا، هذا تصنيع، هذه شموع بكافة الألوان والأشكال، وأيضا مضاف لهم أنا متأكدة عطور وصناعة يدوية. هذه أيضا، هذه لوحات. هذه البشتات والعبايات. مرحبا، هذا الكروشيه. هاي كارتك. هسه ارجعك بس اخلص الفيديو. عليه واتساب وانستغرام. ان شاء الله. هذا ما بي، هذا بس شغل مال شغل، يعني مباشر، بس SIM card. مرحبا، تراثيات. لا، هذا شغل حبال، مفارش، سلات، دخلت الخوص العراقي هم شغلي. مو هو يعني من شفت الخوص فكرت انه تراثيات، إيه. يعني شغلي حبال بس دخلت الخوص العراقي وياه. عاشت ايدك، عاشت ايدك. الجنط هاي كلها شغل ايدك؟ عاشت ايدك والله. كلها الفكرة حبل وبالماكينة يتخيط. حلو. شكرا، بالتوفيق حبيبي. هسه ارجع لك بس. اخذي اخذي. عبالي انا اعطيك كارت. هسه اجيك، هسه اجيك، ارجع لك ان شاء الله، بس الفيديو حتى الحق عليه. كل الهلا. هنا شغل ايد ايضا على الزجاج وعلى الفرفوري. مرحبا مرحبا. شوفوا، حلو والله، فتشي. هنا فنيات تشكيلي او احسه هيك تشكيلي يعني. مرحبا، اكسسوار، اكسسوار يعني لوحات، اكسسوار منزلي. حلو حلو، هذا كلش حلو. هذا هاي راح ان شاء الله تكون مبينه. Okay. شوفوا، يعني اني هسه اني دا اريد اراويكم هذه. شوفوا، شغل ايد، وهذا ايضا كله شغل ايد اللي هو شغل حبال او مكرميات. هذا شغل المكرمية، هذاك كان حبال. باعوا هاي شو ايش قد حلوة. شكرا. شوفوا هاي حلوة، هاي. عيونه كانه رموش، يعني فد شي جديد، فكرتها حلوه. وهذه المكرميات ايضا. وهذا الكاوية على الخشب، أيضا لوحات. مرحبا. عيوني. شنو، شمع ولا ايش؟ لا لا حبيبتي، منتجات صابون. صابون. يعني منتجات تجميلية يعني. طبيعية 100%. خبير ولا؟ زينة زينة. خبيرة بها؟ طبعا. يعني عندك شهادة خبرة؟ لا لا، شهادة خبرة عندي دورة بس ما ماخذة شهادة خبرة، مصدقتها ما عندي شهادة. Okay، وكلها مجربتها كلها. Okay، تمام حبيبي، شكرا. هذا الكروشيه ايضا، الكروشيه هذا، شوف الجمال. يعني هذا السنارة الكروشيه، وهذا اعتقد صورته اني قبل شوية.